كنحس بهاد العيشة احسن من هذيك العيشة اللي كنت عايشه في دارنا. داكشي علاش صابره، داكشي علاش كنقول ما نطلقش. مهم نكبر وليداتي، ونهار يكبر وليداتي غيحن الله غيدير. المهم ودابا هو منين عرفتيه انت كي داير ما كيعجبوش داك النقير وداك الشيء، ما تبقايش تنقري، حيت هو واخا تنقري غيمشي مع صحابو ياك. هو فاش كتنقري عامة كيدير الضد وكيمشي كثر وكثر. ومنين دابا انت خصك تكوني très intelligente، تكوني مطوره وقافزه. ملي كتنقري وكيمشي والله ما نقرش، حيت غيمشي. بصح ولكن خصك تعرفي بحال قلبي ما بحال انا محتاجاه، ما فهمتش، حيت انا ما خديتش الحنان من الوالدية، بحال بغيت هو يعطيني الحنان وهو ما فاهمش هذا الشيء. انا كنقر حيت باغاه، ماشي تزوجت بيه واحد. الحنان ديال لا non non، انت ما باغاش الحنان ديال والديك، باغا الحنان ديال الراجل، هو ما عندوش الوقت لداك الشيء. صافي السيد لا لا، حيت انا تا والديا، حتى والديا ما عطاونيش الحنان الكافي. ظروف صافي هادشي اللي كاين بنتي. من الاول ما كانش توافق في الزواج، يعني في الاول دابا كتعرفي شنو كاين، 22 عام باش كبير منك هو، هادشي اللي كاين. بحال هو كيقول لك هادشي اللي كاين، عجبك الحال ما عجبك الحال سيري طلقي. انا ولا تخاصمنا كيبغيني انا نحزرو، ما كيدير حتى شي مجهود. ماشي ما كيديرش مجهود، هو مدوز ومدوز الحروبات. راه انت اللي غتحزري. علاش حنا العيالات كنحزروا؟ هما كيمشيو يخدموا، كيخرجوا، كيتعاشروا، كيتقهواو، حنا قاعدين عا في الدار، الا ما دواش معنا نحماقوا. والله ما كنحزروا. بصح. الله يسهل. فكرتني هذه بالسيده اللي راجلها ما طلعش شي 18 عام، دابا مرض بال cancer وجاه فشل، وقال لها دبري على فيزا واجي لعندي. وملي كنتي صحيح كنتي تدي مرتك تقابلك. بصح انا كنقول ليه فكر عي في وليداتك، ما تفكرش فيا انا. حاجة وحده اللي غنصحك بها بنتي، هو عنده ولد من مرة اخرى، انت والده جوج، بلا ما تبقاي تزيدي الولاد. شكرا جزيلا. لا لا ما شكرا، الله يجازيك. يعني ما oui عقلتي يا بيبسي. قالت لك 18 عام ما طلعنيش ملي مرض ولا invalide وقاعد في الكرسي المتحرك، قال لي دبري على فيزا واجي لعندي. عليها الراجل يطلع مرته قبل. دابا شنو كيطرا؟ دابا هو كيقول هذه برهوشه غنطلعها ما تبقاش معايا. في الاول ما كايناش النية في الزواج، كيقول لك علاش خالتي ولا طلق بزاف، النية في الزواج ما بقاتش. الراجل كيطمع، هذه صغيرة، انا كبر منها 22 عام، نقدر نكون باها كاع، غناخذها حيت باقا صغيرة، انا مرت غدا ولا بعدو نشد l'retraite في الخارج نجي تقابلني، والله اعلم واش تقابلك ولا لا. قال لك نيه العمى في عكازو. السلام عليكم ايمان. السلام عليكم خالتي، دايرة لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. الله الشرف ليا طلعيني معاك. الله يشرف مقامك بنتي، الشرف ليا. لا عندي واحد المشكل مع واحد الزوج ديالي. انا ام لاربعة الاطفال، الكبير ديالهم عنده 15 سنة والصغير ديالهم قل من 4 سنين. بلاتي طلعي الراجل اللي قال لك غيشرح لينا يموتوا على الرجال، يموتوا على الرجال وتصيبيها مجوجه. طلعي الراجل اللي غيشرح لينا، اش غيشرح لينا؟ القمر اش غيشرح لينا؟ كملي يا بنتي كملي. طلعي الراجل اللي بغى يشرح لينا. عندي المشكل معاه، هو كيشرب 4 سنين هادي، كان تا يشرب قبل ما تزاد الدريه الثانية قطع الشراب، ودابا 4 سنين هادي باش رجع للشراب ولا كيشرب. انا بغيت عا واحد الحل معاه، نعامي 4 سنين هادي ولا رجع للشراب، وليت تنعاني معاه بزاف، وليت تيهزني بالفاعله ويحطني بالفاعله والكلام الخايب. عايشه معاه في المغرب؟ عايشه في اسبانيا؟ لا في اسبانيا. ناري ناري ناري، شتي المشاكل ديالي انا كلهم في اسبانيا والطاليان. ما كنتحدوش، عرفتوا علاش؟ الفقر المدقع. دابا الطاليان واسبانيا شوية رخيص، الشراب رخيص. قلت لك الشراب رخيص، راه حتى في المانيا واقيلا رخيص، واقيلا كاع الدول الاوروبية نفس الثمن. دابا اسبانيا والطاليان الاقتصاد عندهم ناقص، الخدمة ما كايناش، كيمشي يخدم لك 10 سوايع في الفلاحة ويحكي لك على قرعه ويتم جاي مكسر ويبقى عليها يا الفاعلة يا التركة. لا هذا خدام تيخدم، تيمشي مع 6 وتيجي مع قول 4، تتلقاه هنا في الدار خدام خدمة مزيانه، وكيتم حاتي على قرعته في الطريق وجايبها معاه. وشهر ما تما شبعان، تما مع خدام مع مع سبليوني jefe ديالها. ما شفتيش اسبانيا دابا اش كيديروا هنايا؟ ال jefe كيجيب لهم برميل ديال الشراب ويبدا يكب لهم، وهما كيخدموا باش كيبداو كيبقاو يجريو في الشجر في الفلاحة بحال القرود. اقسم بالله حنا عندنا هنا في الاندلسيه كيديروا برميل ديال الشراب ويبداو يكبوا لهم ويعطيوهم. لا، هذا ممنوع لحقاش انك تيخدم في هادشي ديال chapa، ممنوع يشرب هو الفوق. اقسم بالله باش كيبقاو تا الجوج عاد تيشربوا. اما نكمل غير فكرتي. اقسم بالله هنا في اسبانيا كيبداو يكبوا ليهم وكيبداو يجريو في الشجر بحال القرود وكيسربيو ديك الفلاحة اللي دير الماكينة في الشهر كيديروها في نهار. عندهم هما الشرب بحال اتاي. اما هو كيخدم بعدا، كيخدم ما مقردش، كيخدم، ولكن هادوك الفلوس ان عاد تيشرب بيهم ويدير الحاجيات ديالو. تقضيها خطره تنتقدى انا، خطره تيتقدى هو. شنو هاد الحاجيات؟ جاتني بحال هذيك اللي داروها، شفتو الحاجيات ديالو تيشرب بيهم وتيدير بهم داك الشيء ديالو لراسو، والما باقي تيجمعو. انا مني كلشي، انا مني الويفي، مني الماء، مني الضو. انت خدامه؟ خدامه. انت كتخلصي الكرا والماء والضو؟ لا الكرا لا، لا الكرا شاريين، ماشي كارين، شاريين. ايوا راه شاري، ها هو. ايوا راه جابك تشرى الدار. ايوا راه ما جابنيش، لا خالتي الدرسيه ما جابنيش، تلاقينا هنايا ما جابنيش، ما نكذبش، ماشي جابني. هو اللي شاري الدار؟ لا، مشاركينا بجوج، حتى انا خدمت. ايوا اذا ولكني انا كانوا عندي الفلوس في المغرب وهزهم مشى قضى بهم الحاجيات ديالو، بحال بنا في جهة اخرى في سميتو، داكشي في سميتو. هي هاد المراة كلشي كتقول له الحاجيات، بنا الدار الحاجيات، شرا الشراب والحاجيات. دابا بنا الراس ماشي ديالي انا، دابا قضى به شغلو هوايا، ماشي داكشي باش قلت لك انا دار به شغلو هوايا. هادوك فلوسي انا، هادوك فلوسي. واش دابا المشكل اللي عندنا ماشي حتى ديال المادة، ما تندابزوش حنا على المادة ولا تندابزو، كندابز ما كيحترمنيش. وعامين هادي ما هبطش للمغرب على ود هذاك الاحترام، قلت غادي نمشيو للمغرب غادي نوليو هضره لتحت هضره الفوق وغادي غنتخاسرو، غادي نبقاو اللهم فضلت ما نمشيش. هذا شهر 12 هبط ناض شرب، قلت قربنا بحال كنت غنخرج نهار السبت، ناض شرب هو نهار الاربعاء. كيوجد السبت. السبت. قطعت الضحكة. بغيت نستافد منك، اشنو غندير، اش غندير، واش غندير نصبر ولا اش غنقول لك؟ راني كيسبق السبت 4 ايام والله 4 هو تيبدا. قلت لك هي هذيك كنت بغا نمشيو لواحد البلاصة باش انا وياه ومعنا الدري الكبير، قال لك لا ما مساليش. قلت ليه فين غادي؟ قال لك غادي نقدا البلاصة الفلانية وبغيت نقضي حاجة من هنايا. هو ماشي داكشي اللي داه، هو مشى لداكشي، مشى تقدى داكشي. هذا الدريسيه تضحك. ولا ما ساليش يمشي يشري الحاجيات. والله الا راني شوف ما بقيتش حملت نسميه حق لا اله الا الله ومحمد رسول الله، ما بقيتش حملت نسميه هذاك لحقاش رد لي حياتي جحيم. اختي مسكينه الفوق قالت لي مسكينه بقات فيا ولكن قتلتني بالضحك. اختي ليلى، تحية ليلى، تحية ليلى اختي اللي في المهم راه لهيه. غنقول المانيا يقول لك ما عمرنا شفنا الخارج. كملي. كرهتي تسمي سميتو. ما تليتش حملت نسمع حتى السمية ديالو. لحقاش صافي مليت، لحقاش ملي كيهزك واحد فاعله تاركه وانا ما فياش هذا حس شي حاجة الغدر ما تعجبنيش، حدي نيشان نيشان. هو ما كيغدركش، كيغدر صحته مبلي بالشراب. هذا هو اللي بقى فيا الحال. تنقول ليه ها افلان واحد ذاك ربي ربعه الوليدات، ما خاصنا حتى حاجة، ما كاريين ما تن راه هاد الشراب راه ما بقيتش حمل تنسمع حتى سميتو. لا دابا المشكل ديالنا انا ما بقيتش قديت نصبر، صافي وليت انا عاجبه الفم وقول. وانا قلت ليه انا غادي نهز حوايج. بعدا جيت انا والدريه لقيتو هز جوج ولاد، جوج الاولاد ديالي هزاهم عند امو. جيت انا باش ندخل للدار قال لك لا ما تدخليش. قلت ليه بغيت علاش ما ندخلش؟ قال لك منين جيتي؟ قلت ليه مشيت نصايب عاد درسه لبنتك. والله تدريسيه. شاريه الدار بالنص وما خلاكش تدخلي. ولا هذه في المغرب، في المغرب ماشي هنا، راه في المغرب، في المغرب. علاش ندوي لك في المغرب؟ علاش ما خلاكش تدخلي؟ قال لك فين كنتي؟ قال لك فين كنتي؟ كلهم مشيت عنه نحيد. دابا الشراب كيلعب له بالمخ. صافي هزيت ولادي طلعت للفوق، هزيت طلعت عند امو، هزيت ولادي مشيت لعند صحاب الحال، بلا ما نقول لك السمية ديالهم. قلت لهم لا عاد مشيتي عند البوليس في مشيت عند المغرب. ال gendarme، عند ال gendarme دارك الملاكي. قلتي له ما خلانيش ندخل. لا قلت لهم بغيت نهزها حوايجي، ما خلانيش ندخل وبغيت نهزها حوايجي، لحقاش انا خارجه نهار السبت وما عنديش القناة باش نبقاو ندابزو ونبقاو نتعاطاو قدام الدراري، وانا الدراري ما جبتهمش لهنا باش نزيد نحطمهم، هما محطمين ما فيه الكفاية باش نزيد نحطمهم، ما غاديش نقبلها. كتقولي صافي. جيت ندوز عطله انا وولادي. وجيت عا باش ندوز عطله ونشوف واحد اختي كانت مريضه وداك الشيء. صافي ما جاوش، قال لي تسناي واحد بالله راه خارجين بالله يجيو. بقيت تسنيت شي نص ساعة بحال هكاك، قلت لولادي غادي نمشيو. جينا للدار تلاقينا معاه. جاتك وحده قولي لي مشيت نجيب لك الحاجيات. والله لا. اما قالت لك وحده قولي له ديك الساعة مشيت نجيب لك الحاجيات. ها ويلي عا خلي ديال هذاك ما بقيت حملت، قلت لك حتى سمعت حتى سميتو، حيت هذيك هي الدار ديالو اللي في سميتو. واه. علاش دراعك وداوك ال gendarmes هزيتي الحوايج؟ ما لا ما مشاوش، لا ما كانوش مشاو معايا. مشيت رجعت انا للدار لقيتو جاي كيما هكا بالطوموبيل ديالو وانا بالطوموبيل ديالي. لحقت لقيت الباب ديال الدروج محلول، ومع عندنا تطلعي مع الدروج وكاين باب اخر لقيتو تا هو محلول. هادوك الحوايج ديالي اللي جمع دخلهم لواحد البيت وصورت عليهم. بقى عا شي حاجة تما هزيتو تا انا درتو في الطوموبيل. قلت بلا ما نبقاو الدراري معايا خليني نوصلهم عند واحد اختي. وصلت هذوك الدراري عند اختي، هزيت الكبير اللي عنده 15 عام. جينا رجعنا للدار، قلت ملي مشى هذا سكران غادي يقدر شي حد يدخل للدار ومعاها العروبية، يقدر شي حد يدخل للدار ويهز كلشي ويخرج، يقدر يفرع البيبان ويهز داكشي اللي بغا ويخرج. لحقاش هو صافي مشى صيفطتي الدراري وبقيتي انت معاه؟ لا مشيت وصلت انا الدراري ورجعت انا معايا الكبير اللي عنده 15 سنة، رجعته معايا. لحقنا لقينا الباب كيما خليناه كيما بقى. طلعنا سديت علينا بالزكروم، طلعنا لحقاش الباب ملي كتسديه من اللور كيتسد، ولكن باش تسديه من برا خاص الساروت، الساروت ما عنديش. مع كنت خليت الدراري قلت بلا ما ندي الساروت، ما ديتش الساروت. اما من غير الشراب ما فيش الاولى ديال العيالات ولا. ويا جا انا جاياك الهضرة، انا جا غادي نقول لك اش وقع. غنضحكي اكثر. صافي ملي انا رجعت الله دخلنا بواحد شوية تنقلبوا على الساروت. قلت لي راه ال double ديال الساروت ديالي راه كاين. جا الدري يشوف هو يلقاه، قال لك واش هاد الساروت هو؟ قلت له راه ديالي هذا، راه فيه الساروت ديال الباب. حلينا صافي جلسنا. قال نقص الدري، قال لي بغا ماما دارني الجوع، بغيت نمشي قلت ليه هات هاكا الفلوس، خرج جيب شي كاسكروط لراسك ورجع. هو الدري وعطلة و vacances هذه، عطلة هذه. واه، دابا ملي خرج الدري جا هو حل الباب، بدل الساروت، دار ساروت جديد. جا الدري بغى يحل ما لقاش، تيعيط عليا ماما ماما. قلت ليه من الشرجم، قلت لها شنو؟ قال لك راه الساروت ما بغاش هاد الساروت اللي حليت به راه ما بغاش يسد لي، ما بغاش يحل واش لي. انت وسط الدار وما شافكش وبدل اللوبه؟ واه، لا راه عارفني باللي انا في وسط الدار، عارفني باللي انا في وسط الدار، وعارف الدري مشى يجيب الكاسكروت. بدل الساقطه باش ما يدخلش الدري. باش ما يدخلش الدري. بقى الدري يضرب معاه يضرب معاه، عافاك خليني، عافاك عافاك خليني. حتى انا درت سميتو، قلت ليه عاطلعو، حيت الزكروم ديال الباب. الدري قلت دخلته وانا نسد هذاك الباب ديال الفصيل، قلت له يلاه دابا سير. مشى خرج، هبطت انا ملي شفتو في الطوموبيل لتحت، هبط درت عاوتاني الزكرو كما العادة لتحت. انا ما نقدرش نخرج وهو ما يقدرش يدخل، الساروت راه مبدل عليا. قلت بعدا حتى يصبح الحال وديك الساعة يحن الله. تسمعني خالتي؟ قالوا لي ما عنديش الصوت في العالم الاحمر. لا نسمع مزيان. لا ماشي عندك العالم الاحمر. الحاجيات ما عرفتش نبرك على ما كيسمعوش مساكن، ما عرفاش انايا هذاك الايفون ما كنعرفش له. دابا واقيلا نقصت ليهم مساكين الصوت. دابا كتسمعوني؟ دابا كتبوا والو ما كيسمعونيش مساكين، ما عرفت فاش بركت. قالك كضحكي علينا ما دايراش لنا الصوت، طفي ال live وعاوديش عليه. واخا ما كيسمعونيش مساكن، بقاو فيا والله. قالوا يا خالتي ما كنسمعوا والو، شي بوطونه بركت عليها انا ما حافظاش هذا. بقاو فيا بلاتي يا بنتي. قالك خالتي كضحكي علينا ما عندناش الصوت. كملي. ايوا قلت لك هي هذيك صبح الحال، عيطت انا عاوتاني على الدرك الملكي باش يحلوا لي الباب شوية. ها هو جا قال لك انا لداخل، تصبح الحال وتصبح الحال. وما قلت لكش واحد الهضرة، ناض خليت انا التليفون للدري الصغير، ناض حيد ليه التليفون للدري الصغير، داه ليه التليفون ديالي، وهذاك التليفون فيه كاع جميع الحاجيات ديالي وكل شيء ديالي فيه في داك التليفون. الحاجيات للشراب، الحاجيات في التليفون، الحاجيات في الديور. كملي. ايوا صافي هي هذيك ما اصبح الحال. قلت ليه حل عليا، قال لك لا ما نحلش. قال لك تهزي، قلت ليه انا غادي نهز حوايج، قال لك لا ما تهزيش حوايجك وما تخرجيش. صافي قلت ليه لا ما كنتش غنخرج، غادي يجيو هما اللي غادي يحلوا عليا وغادي نخرج. هو عارف راسو بلا غادي يجيو، هو يحل علينا الباب. قال لك ما تهزيش، تهزي على حوايجك فقط، ما تهزي لا ماع لا حتى حاجة. وانا دوك الماعن انا اللي درتهم. اما غير ما عرفتيش تصرفي. شتي لو كان صيفطتي ولدك لامك وقعدتي غنتي وياه غتفاهموا. لا والو، لا ما تفاهميش ياتا، ما بغيت تفاهمي. كون صيفط ولدي كان غادي يقتلني انا، ولا ما عرفتش غادي يدير. واش فهمتي؟ فهمتك. صافي هي هذيك. ولينا قال لك لا ما تهزي حتى حاجة من الماعن، تهزي على حوايجك. قلت له صافي، الا كنتي قدرتي تهزيهم في الدنيا غدا امام الله غادي تهزهم. صافي وليت هزيت على حوايجي، الماليطات ديال الباليزه اللي حوايجي اللي ديت من هنايا ديال اللبوس فقط وديال ولادي فقط اللي هزيت. خرجنا تنتلاقاو مع درك الملكي. مالكم؟ قلت له ودي ها شوقع، ها شوقع. ولا قال لك انت تهزي حوايج. قلت له وراه تعرف راسو بلا غادي تجو عاد حل علينا باش نهز انا حوايجي. ناري على عطله كي دايرة هادشي كله من الشراب ياك؟ كلشي هادشي كلشي من الشراب. انا تنقول ليه الشراب راه انا تنبغي عا مصلحتك، راه شوف الشراب راه فيه هتا عذبتيني انا في حياتي، عذبتي ولادك، عذبتي راسك، عذبتي امك، عذبتي باك على الشراب. انا ما بقيتش حملت هذيك السمية ديال الشراب، وما بقيتش حملت السمية ديال شي راجل. صافي هزيت سميتو بقات ديك الفتره ملي ما كانش كيشرب، واحد مزيان. عامين قطع الشراب، كي كان؟ مزيان مزيان، واخا فيه شوية د الغيره، تنقول ماشي مشكل هذيك الغيرة حيت تيبغيني. برافو عليك، يعني واش ملي فهمتي؟ كيشرب كيقطع. 4 سنين هادي اللي ولا رجع الشراب، وتنقول اليوم غادي يتبدل، غدا يتبدل، وتيهزني دا. مثلا مشيت خدمت، ملي نجي كيقول لي يا فين كنتي؟ مثلا خدمت عقريب، تيجي طل واش انا خدامه ولا ماشي خدامه. هادي حتى واحد الراجل المغربي كان كيديرها لواحد السيدة راه طلقات منه، كان كيجي ما كيخدمش، كيجي الكوزينة ويبدا عليا يا الفاسدة يا الفاعلة يا هكا باش تيهزني. قال لك تيقول لي راكي مع هذا، راكي مع هذا. جيراننا كاملين ملبقهم ليا. قلت ليه شتي هاد الجيران اللي مجوجين برجالاتهم، كون شايفين عليا شي حاجة ما غاديش يخليو عيالاتهم يهضروا معايا. كاينه خالتي الدريسيه ولا ما كايناش؟ ولكن شكون اللي كيدير له هذا الشك هذا؟ بحال فاش كيزيدوا يكبروا في الاعمار ولا مع الشراب ولا، ولكن انت قلتي بلا شراب كيشك. لا، كان فيه شويه، دابا راه شتي تا ال parking قال لك لا ما تخرجيش ليه ال parking، ما تخرجيش ليه. ولدي الصغير محتاج ال parking، محتاج يلعب تا هو محتاج. تخيل تيخرج مع خواتاتو، انا على ود هاد المشاكل قلت بلا ما نخرج. وعلاش رجع للشراب اما؟ ها؟ علاش رجع للشراب؟ رجع ليه راسو بغاة هو. دابا تيقول لك تي بك باش رجعت للشرب، واش انا تنشريه ليك؟ يلا. ناري، شي واحد ما كتكوني كديري والو، عاد كتخدمي وكي الحماره حاجة وجهكم كترسي، ويجي يقول لك انت هي سبابي باش رجعت للشراب. اقسم بالله الا هكا تيقول لي بيك، تنقول لي شي حاجة يقول لك انت اللي رضيتيني. ايوا صافي دوزنا داك الشيء، هزيت حوايجي مشيت عند مع عندي واحد الدار بعيدة على سميتو، وديك الدار رديتها بالمشق، ماشي على ود الدار، راه الله ينعلبو الفلوس وينعلبو الديور، انها راه تتبقى واحد العائلة خصها تبقى ملمومه. واش تلاقينا انا وياك على الحب وتلاقينا النهار الاول على المعقول على الصفا، نبقاو كما كنا. بلاتي عافاك خالتي، هضري على الجولة شوية كما داير هو، حنا نتعاندو. الدريه تغدا عندي الجولة مع 8، ماشي الصباح، ديال الليل مع كمال الباشا. الله خالتي راه كيدوي هو كيدوي على الجولة، ما كيدير حتى حاجة، يبقى داوي على الجولة. كملي بنتي كملي. نط صافي ملي مشيت عند اختي ديت ولادي ديت اسميتو، ما جاش داك النهار الخميس. داك نهار الخميس هو راه بايت مشى دبر على راسو. باش عرفتيه؟ غادي نقول لك باش عرفتو. هاد التصويره غادي يلوحها في التوك توك وغادي يجبدوها الدراري اللي شافوه. هو مشى مع وحده وصورها في التوك توك، وصور راسو معاها ومعانق معاها وما حايرش. ما حاير لا في ولادو لا في مرتو اللي هي انت، ما حايرش. عاوتاني ليلتي ليلة نهار شافوا الدراري هذيك التصويره ما دابكه وبقاو فيا، والله ما بقى فيا راسي، والله ما بقى فيا راسي، بقاو فيا عا وليداتي. ولكن هو علاش دارها؟ راه غيكون ما كان شارب، علاه ما دا ما جاب. ويلي على دا ما جاب، ما ربي بغى يفضحو. ويلي علاه يفضحو؟ واش كاين شي واحد مرتو عندها التيك توك ولادو عندهم التيك توك غيشد تصويره مع وحده عم دبر عليها عن نهار وغيحطها؟ ايوا راه حطها، ربي فضحو. على حنا شنا حنايا نهار الخميس، وانا اقسم بالله خالتي الدريسيه الا راني ناعسه والله شاهد ما تنقول، الا الخاطر ديالي بحال بيلقى ديك الصورة. قلت شي حاجة واقعه هاد الليلة. كون زعما مشيت ديك الليلة، انا عندي الطوموبيل، كون مشيت ديك الليلة غادي نشدهم في الدار نيشان. قالوا لك راه كان سكران ما حس بوالو، لانه كان ساحي ما يحطش هذيك التصويره. ولكن ها هو ما حط التصويره، ماشي حطها دابا، راه ما حطها حتى جينا من المغرب، راه جا هو قبل منا نهار الحد وحنا ما جينا حتى دارت الاربعاء، عاد كنا في الصباح هنايا، بحال خرجت نهار 3 في الصباح. وتافت هذيك الخميس عاد حطها. واه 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 واه. وشنو كيعرفها ولا معاها ديما ولا الله اعلم. هي هنا كان كاينه واحد الكافيتيريا لتحت في الدار، الا كانت هي كاينه خدامه تمايا وشافت داك الجو وشافت ديك المدابزه وداك الشيء واستغلت الفرصه، الله اعلم. يا ربي تسمح لي، كاين شي وحدين كيخدموا. واش فهمتي؟ تحية المراة المغربية الحره، ولكن كاينين يا ربي تسمح لي شي وحدين كيديروا راسهم كيخدموا حلال و même temps ولا جاها الراجل مجوج ما كان تعرفش على هو يا كيدخل القهوة وتيشوفني واش انا تنشوفو ولا ما تنشوفوش، وانا اقسم بالله كان تيخليني هنا في اسبانيا ويمشي للمغرب، ما كنتش نشك فيه، ما كنتش نقول راه هبط راجلي يدير شي حاجة ولا لا، ولكن ربي. واش هو اللي حط التصويره ولا هي؟ هو اللي حطها في التوك توك ديالو فين حطها، ولكن كاع اللي بقى فيا قال لك دابا اما سمحي لي ولا غنفعل لك نترك لك. شنو هاد نفعل لك نترك لك؟ اش غيدير لك زعما؟ راكي عارفه اللي تيديروا المغاربه، اما قلت لك. دابا عطيني شي حل اخالتي الدراسية. راكي عارفه شنو كيديروا. لا اغلبية والله اغلبية. والله تمسخوطه. قالت لك انا صاحبي قال لي ولا نطلقك. راكي عارفه شنو كيديروا المغاربة خالتي الدريسيه. مسخوطه والله. انا صحابني قال لها زعما يا تسمحي لي يا نطلقك، يعني قلت لها شنو هذاك الشيء ثاني الحاجيات. ايوا شنو دابا هذا الشيء شحال داز عليه؟ دابا راه هاد السيمانه راه اليوم جا هكا تيقول، قال لك عيا ما تجلسي معايا فوق الطبلة. قلت لي انا الحاجة الوحيدة غادي تمشي تشوف الطبيب تعالج منه هو الاول، وعاد هذيك الساعة نجلسوا انا وياك نهضروا. تيمشي لل centre ويداوى عاد يجي يقرد معاك، ما يقردش معاك، هو قاضي الحاجيات ديالو. صافي لحقاش انا قنعت خالتي الدريسيه، هادشي علاش عيطت عليك، هادشي علاش عيطت عليك، اش غادي ندير، واش هاد الهضرة صحيحه ولا اش غادي ندير؟ لا لا عجبتني الفكرة ديالك، سير عافاك، سير عافاك الدواء ونقرد انا وياك. لحقاش محتاجين، راه قلت لك الدراري مازال صغارين عندي. برافو عليك. وخواتاتي ما رضاوش بهاد العيشة اللي انا عايشه فيها، ما رضاوش بها. انا عجبني القرار ديالك. قالت لك باش هذا الراجل كيهزك في الفعلة والتركه وتينعل الوالدين ديالنا والوالدين ديال لمو فين، صافي راه منك ليه. ملي ما كتجيبوهاش مزيان ما تبقاوش تهبطوا ما تبقاوش تهبطوا مجموعين المغرب، ملي ما كتجيبوهاش مزيان. ولا راه هو اللي تبعني، راه انا مشيت بوحدي، راه هو اللي تبعني. رانا عامين هادي ما هبط، عامين، العام اللي فات في الصيف وهذا العام في الصيف ما مشيتش. عامين ما هبطت، ملي هبطت جايبه الجدارميه. مسخوطه والله. سمعي اقسم بالله لا عجبني الوعي ديالك ما شاء الله. قلتي له سير الدواء واجي نقعدوا في الطبلة، ولكن هو قال لك انا مزيان. يلا قالت لك وحده راه تبع الحاجيات ديالو. شنو قال لك هو؟ ما فيا حتى حاجة مزيان، كلهم كيقولوا هاد الهضرة. كتقول له سير عافاك حيد الشراب واجي قرد قاعد معايا، تيقول لك لا انا مزيان ما فيا والو. لا قال لي لا، درت مع خوه قلت له ودي شي يمشي يعالج راسو، ملي يكون مزيان يجي نجلس انا وياه فوق الطبلة. الحاجة اللي زعما نحطوا النقط على الحروف. قالت لك وحده مشيتو خدمتو الجدارميه بداك الدوار. قالت لي وحده خدمتو الجدرميه في هذاك الدوار. والله جيتو الا دابا ديما تخدموا والله خالتي الجدرمية. دريسيه الا ديما الصبر عليا، راه تنقسم لك بالله الا اختي لا الصبر ديما عليا. واما وبلا صبر اش كاين، وبلا صبر اش كاين، واش واخدين حنايا بواتنا ولا خوتنا، وبلا صبر اش كاين. دابا ما نكذبش عليك، ما هو دابا قال لك لا انا نرجع للدار، قلت ليه لا ما تدخلش للدار. علاش ما خليتيش يدخل للدار؟ لا غير لحقاش غادي يبقى كيما عاوتاني الهضرة لتحت الهضرة الفوق، وما بغيتش انا ولادي يزيدوا يتعقدوا من هذيك الهضره. وفينا هو حاليا؟ حاليا ساكن مع الخيفي ديالو. ما عرفتش علاش بقى فيا المسخوط، باينة فيه غير مهور. يا راه ها الله يرحم لك الوالدين هكاك داير. باينة فيه غير مهور، اقسم بالله باينة فيه غير مزرف. مزرف. غا بغى يغددك ودار تصويره وتصيبي هذيك خيتي اللي في المحلبه كون راه مجوجه كون راه. لا الا ورا دايرة مونيكو فوق وجهها. ما بايناش. ما بايناش، ولكني انا قشعتها بهذيك الضفره اللي دايرة للراس لشعرها هي اللي خدامه لتحت. واش من هادوك اللي ربحونا؟ ولا يا لا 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 مغربية، لا مغربية. انت دايرة الضفيرات. دايرة لا لا عاد دايرة الضفيره ودايره الشعر لقدام. دوك اللي تيخدموا صحابات القهاوي، اللي تيخدموا في القهاوي. هذيك اش بغات؟ راه هذيك بغات على الفلوس، ما اللي بغاتو على زينة. واش فهمتي؟ هذا هو المشكل. قلت انا الا رديتو دابا غادي عاد نزيد نكبر سميتو. فهمتك. غادي يعود كتهضري يهزني بالكلام الخايب وحطني بلاتي قالت تهضري مع خالتي، عرفتي اش غيقول ليا؟ وهي سولا واش خاصها شي حاجة، وانا هز داري وولادي، انا غير راجل وغلاط، هذيك راهي واحد الخانزه. غيغلبني في الهضرة والله حتى غيغلبني. انا بقى فيا لان باينة فيه غير مزرف، غير مزرف. عيط على واحد صاحبتي هكا كانت خدامه معايا، قال لها بغيتك تمشي تهضري معاها وداك الشيء. هضرات معايا قلت لها شوف انا الحاجة الوحيدة اللي نطلب منه يمشي يعالج راسو هو الاول. كتبكي يا اما واخا الضحك كله كتبكي. اقسم بالله الا وحده بكايه هي انا اللي بكيت وبكاو ولادي. راه غدا امام الله ما نتسامحوش الا غدا امام الله. انا تنقول ليه الا سبقتك، الا سبقتك ما تعريش على وجهي. قولي الله يعفو عليه، قولي الله يعفو عليه. الله يعفو عليه. طلبت العفو تاعيت، ولكن خالتي الدريسيه راه عذبني، راه كيهزني. تخيل الشرف ديالي وسخو، تخيل راه تيجي سكران وعدو اللي خامينتو تنشدو نديرو ليه، تنشدو نكتفوه وندير نبقى ندير يدي على فمو باش ما يسمعوش الجيران الغوت. ناري عاطينها اللي خامينتو. وتيبقى فيا راه النهار منقوص من عمري. قالت لك عطينو البعد ما يقربش ليها البوليس. قالت لك وكيدخل عندي سكران. شوفوا العيالات، شوفوا التضحيات، راه ما كتجيش. اقسم بالله، اقسم بالله، والدم اللي تيمشي في دمك اخالتي. قالت لك كنسد له فمو باش ما يغوتش ويسمعوه الجيران ويجيبوا ليه البوليس. اقسم بالله والدم ديال المغاربة. شوفوا المراة المغربية، وهذه ما جايبهاش من المغرب، لقاها هنا في اوروبا. 30 عام هنا. ونقول لك واحد الكلمة اما اقسم بالله الصبر اللي صبرتي وكان جاب شي وحده من المغرب، اقسم بالله لا صبرات هادشي كامل. ما تصبرش. راه قالها لي واحد جارنا كيما هكا، ها واحد الراجل جارنا قال لي تنفرعن فرعن على هاد المراة وتتسحب تتفرعن تا علينا حتى حنايا. راه قالها لي، قال لي راه حشومه عليك وعيب عليك، ها عطاك ربي واحد الكنز ولكن ما عرفتيش قيمته. اقسم بالله. شوف مسكينه الصبر، قالت لك عاطينو البعد البوليس وكيجي يدق علينا وكندخلو وكنسدلو فمو باش ما تنجي تلقاه قدامي، تنجي تلقاه هما الدراري مدخلينه. قالت لك كيبقى فيا وتيبقى فيا. تخيلي والله الا شحال من مرة تنكتفوا ليه يديه ونبقى نشد ليه فمو ونقول لهم طيبوا القهوة نشربوها ليه باش يرجع للوعي ديالو. ولكن عذبني بزاف، صبرت بزاف. الاخرى يعفو علينا. هي ملي مشيت للمغرب وبدل عليا الساروت، صافي بقيت صافي خرجت. الدريات في هذه الايام العظيمة كلشي يقول الله يعفو عليه. امين يا ربي. كلشي في هذه الايام العظيمة عند الله، الله يعفو عليه والله يرد به، الله يعفو عليه. وتنت اما راجلك وباغاه وبات ولادك، انا حاسه بك باغا راجلك. الله يعفو عليه والله يرد به. الله يعفو عليه ويرد به، الله يعفو عليه ويرد به. الا كانت شي حاجة ديال الله، هو تيقول لك وتخيلي دوك الدراري، هو وتخيلي دوك تيقول لك ولادك بعض المرات راسي تيبغي يتفرق وتندير داك الشيء من دون هوايه. حيت صافي بحال تكانتشا، فهمتيها؟ ولكن ملي تجي عاوتاني سميتو تيقول لك لا، تي باش نشرب، تي باش انا تندير كاع جميع الدروكه ولا بيك. هو كيقلب على excusas، كيقلب على اعذار، هو كيقلب على اعذار، تيقول لك انت هي سبابي، كيقلب على اعذار. دابا ما عرفت اش غادي ندير، واش غادي غنقول لك نتفارق شنو معاه؟ غديري. لا لا لا، شوفي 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 شوفي، راه اقسم بالله كنعرفهم كانوا غاديين وكيطيحوا، دابا تبارك الله، قال الله وقال الرسول. علاش؟ الله يعفو، قادر ربي من غدا، من غدا قادر ربي يعفو عليه، الله يعفو عليه. هو قال ومازال لك انت غير راجلك، مازال انت غير راجلك، وتخيلي هذوك ولادك اللي باهم هذاك. يا راه عرفتي شنو هادشي تنخاف انا دابا. الدري الكبير راه nervioso، الدري الكبير ولا تيهضر بهذيك الهضرة باش كان تيهضر باه، واش فهمتي؟ دابا راه انا الدري راه غادي نتبع ليه مع فهمتك، مع ال psychologue. واه، ما نقول لهم اودي ها الشيء وقع، ها الشيء وقع، ما ربنا يتعالج الدري، لحقاش ما نقدرش نزيد نضحي اكثر من هذا الشيء اللي ضحيت. فهمتك. دابا الدري ملي كيشوف باه بحال هكاك ما كيرضاش، ولا pire منه ولا pire يعني، ولا تا هو كي ها ولا الدري تا هو معصب دابا، اي هضره يبقى يخسر فيها الهضره. تنقول ليه شوف، هضر هضر مزيان، انا ما نبغيش نبقى نسمع الهضره. الهضرة راه شتي هو يا راه مشى، ما كاينش دابا، على ود هذيك الهضرة اللي كيخسر. دابا ما معناش انا عا معاكم بوحدي، راه كون ما نتومايا غنمشي لمدريد نشد عا شي بانيه ونتصنت لدماغي تما. فهمتك. راه بكم باش انا كناكل العصا وانا واقفة معكم حتى لاخر لحظة في حياتي. ولكن ما نحاولوش ملي نكونوا كنعيشوا شي عذاب مع الراجل وشي قهره نبداو نقولوا لولادنا وشوفوا على ودكم شنو انا على الصابره، ولو كان ما كنتوش تنقولها هاد الهضرة. انا غادي نمشي، بلاتي، لو كان ما كنتوش نتوما غادي نمشي نقابل عا شي بانيه في مدريد وناكل ونشرب معاهم ونجيب الماندا. تنقولها. هاد الدراري كنمرضوهم وكنحملوهم اكثر من الطاقة ديالهم. شنو كيقول الطفل؟ يقول لك شوفوا الوالدة ديالي شنو كتعيش على ودي انا. واش تنقولها. فاهمه؟ تنقول الله دابا يسلم انت ليا. كتحملي وراه كتحملي لولادك اكثر من الطاقة ديالهم، وهذوك راه غير ضحايا مجتمع، هذوك sont des victimes، هذوك víctimas. هذوك víctimas كيتعقدوا كيتعقدوا كيتعقدوا، فهمتيني ولا لا؟ كيحسوا بالذنب، كيقول لك هادشي اللي كتعيشو ماما، ها هو الدري ولا كيتعصب ومرض، كيقول لك هادشي اللي كتعيشو ماما وهاد القهره اللي كتعيش ماما حنا هما السبب. عرفتي باش تقولي لطفل عنده 16 ولا 19 عام، 19 عام ولدك؟ إيه، 15 سنه، 15. 15 سنه، عرفتي شنو هي تقولي له؟ ولو كان ما كنتوش نتوما على ودكم انا صابره، لو كان مشيت قابلت غير شيبانيه. لا. درت غير هذيك بعض. ما تنقولهاش لهم ملي نكون فقعانه مع بوهم، انا تنقولها لهم ملي هما ما يكونوش يحترموا بعضياتهم. فهمتك. والله ما تنقولها الا كنت انا معصبة من باهم، ما كنقولش انا هكاك. تنقول ليه انا ولادي على راسي وعينيا ولادي. فهمتك. هو انا نكسي ولادي ونصبت ولادي، واخا ما نلبسش انا ما عنديش المشكل، هي ولادي يلبسوا ونعتني بهم اكثر، وديما ولادي نقيين. انا والله ديما. دابا هادشي كله اللي دار راجلك، وماشي غير انا، الدريات كلكم بقى فيكم، بقى فيا، لان غير الشراب اللي مخليه كيدير هادشي. اما هو قلتي انت قلتي انسان طيب. وكلهم. حاجته ماشي ديالو، ولكني بعض المرات والله لا شتي ريال الا شديتيه، لا شتيه حتى بعينيك. الدري تيطلب لي شحال من مرة يطلب لي حاجه، تيقول لي واخا، ومن بعد تيقول لي لا، ولا يقاولوا بواحد الحاجة وفي الاخر يقول ليه لا. تنقول ليه ما تعودوش تقاوليه. قول ليه من الاول لا ما عنديش باش ندير لك من الاول. ما تحاوليش تدخلي في العلاقة ما بين اولادك وباهم. لا تنهضر معاه ملي نكون انا وياه، ملي نكون انا وياه. برافو عليك، برافو. لا ملي نكون انا وياه، وما باش نقول لك كما هكا وهو الدري تيشوف راه بحال غادي نطلعوا عليا انا. برافو عليك، برافو عليك. ما عندي مثل، راكي واعية، راكي واعية. ديما واخا يكون الراجل ما عندوش raison، ما عندوش الحق، ديما قدام ولادو نبين له بانه عنده الحق و il a toute la raison، ولكن حدا الدراري ما نبصرش، ما نركبش الدراري على البوب، ما نركبش الدراري. انا امي الله يرحمها ما كانتش قارية وكانت واعيه، كانت كتقول له واخا با كيغلط الله يرحمه، كنسمعها انا من البيت كتقول له ولو ابراهيم ولا ما كنتيش تقول هاد الحاجه، وحدانا كتقول وحدانا كتسكت. ديما المراة تعطي القيمة الراجل ها قدام ولادو، كيبقى باهم كيف ما بغى يكون. الله يرحمهم. انا اللي كنقول لك اما انا اللي غادي ننصحك. هو ملي كتقولي له سير لل centro باش تداوى من هذا الشراب، من هاد الحاجيات اش قلتي انت، شنو كيقول لك؟ كيقول لك ما هو قال مريضش. لك انا ما عندي حتى حاجة. لا انا كتجي سكران حدا ولادك وكتبقى تعرعر، ما نقدرش، ما بقيتش قاده تعرعر ليا قدام الدري ولا راجل. هذاك الشيء اللي دابا اللي قلت حتى لواحد اخو راه عيط عليه، قلت ليه شوف الا ما مشاش تعالج راه صافي غادي يجي زعما على الفرق اللي غادي يجي من ورا هذاك الشيء. برافو عليك، انت بقاي بحال هكا. حنا ما بغيناش لك الطلاق، ولكن غير هدديه بحال هكا، راه الا ما حيدتيش الشراب راه غادي نتفرق معاك. هادي هو قال لك لا، قال لك يلاه معايا سني معايا نعطيك داك الشيء الحقوق ديالك والله يعاوني ويعاونك. شكون اللي قالها؟ هو. باغي يطلق. هو قال لك الا ما زعما بغيتيش ترجعي معايا انا دابا، يلاه معايا، يلاه معايا تشدي الحقوق ديالك ونتفارقوا. لا انت راجلي بوات ولادي وانا حامقه عليك وباغاك ومسامحه لك، انا بغيتك الدواء لان ولادي محتاجين لك. ولا انساني انا كامراة، لا ما باغاش نطلق حنيني، انا باغا نديك الدواء باش يطول لك ربي العمر لوليداتك. الا كنت انا ما محتاجكش ما عنديش ال problème، ولكن انا بغيتك الدواء لوليداتك محتاجينك باقيين صغار. قال لك لا انا ما مريتش، انا مريض ما مريتش. شكون اللي قال لك مريض؟ حنا غادي غير نعاونوك باش تحيد داك الحاجيات. قلت لي انا، قلت لي انا كاع نمشي معاك كاع لهاد الطبيبة ديالك ونشرح ليها. ما مريضش. فاش يقول لك ما مريضش قول له شكون اللي قال لك انت مريض؟ انت كتخدم وراجل ونص وكتجيب ال mandat وكل شيء، غير داك الشراب غيعطيوك شي des médicaments، شي ادويه، شي كينه باش تحيد الشراب، لانك انت يا انسان ما شاء الله عليك، ولكن ملي كتشرب كتخسر. حنا ما بغيناكش تخسر، حنا غنديوك عند هاد السيد ولا السيدة ولا ال centro غير باش تحيد الشراب. شكون اللي قال لك انت مريض؟ اللي مريض كيخدم، انت كتخدم. دابا المشكل ديالو كل شيء فاسد الا هو اللي ما فاسدش. وراه علاش الله تعالى حرم الشراب؟ حيت دابا ملي كيشرب هذاك الشيء اللي كيجي في مخو كيجيوه بانارويا. هذيك ما تهضرش معاها، هذيك ما تهضرش معاها، هذيك لا، هذيك لا، هذيك لا. شوفي انا عارفه اش كيقول لك، هذيك فاسده، هذيك فعله، هذيك تركه، هذيك كتخرج عليك، هذيك كدير كيجيو ليه paranoias ولا باناروياس ولا اش كيقول لهم بالصبليونيه، des paranoïas، يعني كيجيه بحال كلشي الناس خايبين، كلشي فاسدين، كلشي مدمن، كلشي فاسد، غير لي مزيانه. واه عا هو اللي مزيان، عا هو اللي مزيان. شوفي نقول لك، قول له انت ما مريضش، خرجي عينك. الا قال لك انا ما مريضش قول له شكون اللي قال لك مريض؟ انت كتمشي تخدم ما شاء الله وكتجيب ال mandat لولادك، انت سيد الرجال، غير غتمشي لل centro يعاونوك باش تحيد هاد الحرام. ما كيحيدوش في شعبان، ما غيشربش في شعبان. والله الا تيشرب في شعبان. والليلة راه شرب، علاش ماشي شعبان هذا؟ باش عرفتي اليوم انت شارب؟ هو عامل الهضرة ديالو، انا نعرفو شرب نعرفو ما شربش. كيتقال على لسان ديك ابوك. والله انا وليت مدمنه، يا انا وليت مدمنه وحق الله العلي العظيم. الا صافي قلت لك وليت نعرف شي انسان الا كان شرب ما كانش شارب. لا كتعرفي غير راجلك، لان كاين اللي كيشرب ما كيبانش فيه. والله خالتي الدريسيه الا بحال انا الطبيبة ديالو. ورمضان؟ رمضان. العام اللي فات نهار 5 ايام شرب بالليل، خرج وجاي شرب بالليل وبنهار صام والغد ليه صام. نهار 5 في رمضان. قال لك داكشي اللي كيشدني من الراس ملي كيشرب عاد تيهمد عليه داكشي. ويعني alcoolique. alcoolique، واه. استدمان، مدمن. واه. باش يقول لك لحقاش ملي بغى يبدا هذاك الشيء انا تيقول لي يلا عاد نشرب قرعه وحده، قلت ليه حتى هذيك ما تشربهاش، حتى هذيك القرعة نزلني هنايا وسير الا بغيت تمشي، ولكني ما تجيش عندي للدار. الا دويت معاه انا وياك ما يرضاش بيا. إيه، خاف عاد دابا يعانى يقول لك لا دخلتيني شو ميديا وداك الشيء. لا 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 لا، انا ما نقولوش على السوشيال ميديا، نقولوا انا صاحبتي يقول لي انت فاعله وتاركه. راه تنتفرج فيك، راكي عزيزه علي وعزيزه عليا وحق الله، عائلة ما يكونش يسمعنا. لا لا، انا كيعرفوني سكيريه، كنحامي عليهم، كيموتوا عليا سكيريه، عزيزه عليهم حيت عرفني ما نقولهاش جيبي له الكرابيني. عزيزه علو انا والله الا عزيزه علي، راه تيتفرج. واختي شوفي عليها، قلت لها عز عليا هذا السيد باينة فيه درويش. نتفرجوا فيك كيما هكا، ديما تنبقى شاداك، ديما راه ربي شاد عليا، الا ديما تنشد. وكل شيء دعا معاه، قال لك الله يهز عليه البلية. امين يا ربي، امين امين. خالتو كتحامي على الرجال، انا اقسم بالله لست متحيزه لاي واحد من الطرفين، انا لست متحيزه. واخا خواتاتي راه دابز معاهم كاملة، دابز معاهم. انا لست منحازه للراجل ولا للمراة، انا غير واش بغيتوها دابا، هي راه حامقه على راجلها، هي راه باغا راجلها، راه كتموت على راجلها. الله يعفو عليه، الله يرد به، والله يعفو عليه، الله يعفو عليه. واش هو كره؟ هو كيقول راسي كيضرني الا ما شربتش، يعني الراجل مدمن، الله يعفو عليه. علاش؟ اللي يطلب الله، راه العواشر هادي نطلبوا نديروا الفاتحة مجموعين، علاش غادي تدمر مع حالها؟ علاش؟ ربي قادر، ربي قادر، اقسم بالله. علاش؟ حتى حاجة ما بعيدة على الله. الله يرد به يا ربي حبيبي، الله يرد به. انا بعدا الله يرد به في هاد العواشر هادي. يا ربي اللهم امين. ويعني كيحاول يصلي في رمضان، كيحاول يصلح من راسو في رمضان. وبلا رمضان بعد المرات تهز القران تقولي هذا سميتو يومين. عرفتي سمعت واحد الفقيه شنو قال؟ سمعيني يا اما. اقسم بالله قالت كيبدا يهز القران وكيدعي الله. وبعد المرات بحال هزو دابا اليوم يحطوا الغدا يمشي يشرب. ها هي التصويره مصوراها انا بالله شاد القران. يا وبعدا جاب الله ما مصوراش هز الحاجيات. واه صورتها في هادوك. ما زاقلاش كتكلم صورتها مع الحاجيات. اللي له التصويره مع القران هو راه ربي. شتي راه كنت نخدم مع انا قول 4 سنين ما خدمت، حتى هاد العام عاد خدمت. تخيل هاد الشيء فاش خدمت كيجيبها معاها للدار، تيجي للبيت هنايا للبيت وتيشرب وتيخزن وتيدي يخزن في البانكو. ولكني مع بناتي وحده واعية وعارفه راه عندها 11 سنة تتبقى حاضيه. تخيل ملي كنجي تتقول لي ها فين حاطه، تنمشي تنجبدها. اش هاد الشيء؟ لا ماشي دياولي. دابا يقولوا لك راه دياولها. وشكون اللي دخلهم؟ دخلتهم انا. ما كيديرهاش في العاني والله. ولكن تيقول لك لا. قلت ليه شوف انا راه انا اللي خصني نشرب ماشي انت، انا اللي خصني نمشي نتعاطى المخدرات، انا اللي هازه الحمل. علاش ما نمشيش انا لديك الطريق؟ كون فيها شي نفع نمشي ليها انا اللي هازه المسؤولية ديال 4 الوليدات، مني الكره، مني السيارة، مني الماء والضو، مني الويفي، مني السكور ديال الدار، مني. علاش ما نتجهش انا لديك دوك الحوايج؟ علاش ما نتجهش ليهم؟ كل واحد القوة ديالو. انا حاسه به مادام كيهز القران. شوفي انا سمعت لواحد المفتي، خالته بغاتك القصباويه، لا ما نلعبش اليوم اختي، نعيي الناس ديالي تا الغدا. القصباويه صلاو لي الحبيبة ديالي جاية عندي مجهده، تحيد لي القفازيات اللي عندي، تحيد لي الحاجيات، تحيد لي الحاجيات ديالي. تقول عليا الحاجيات راه عندي الله واحد الربعه. يفرجها لك. والله شتي دابا فاش هضرت معاك والله الا بحال حيدت واحد الثقل من فوق قلبي، وحق قسما بالله. شحال من وحده كتقول لي هاد الهضرة وكتفرحوني. قالت لي واحد السيدة عيطات لي عندها 64 عام، قالت لي والله العظيم، قالت لي بغيت نقول لك واحد الكلمة، عندك الاجر والحسنة مع الله. قالت لي ماشي ضروري، بحال شي وحده كتقول لي واش كتحلي المشاكل؟ حنا ماشي كنحلوا المشاكل، حنا كنضحكوا كنفوجوا على بعضياتنا باش داك المشكل اللي جابته هي قد الجبل ولا كيبان لها غير قد هكا. الله يدير لك ميزان المقبول عند الله. الله يخليك. راه انا اللي رسلت لك، راه انا اللي رسلت لك في الواتساب ديالك، اللي رسلت لك واحد الصباح عيطت عليك وقلت لي راه اسميتو الخاص بالمقابل. كندير consulta privada. ايوا راه انا اللي رسلت لك. وما عرفتش بزاف كيرسلوا لي بزاف بزاف. الله يجازيك بخير، الله يدير لك نور في الجنة. الله يخلي لك صحيحتك. ما كنتش باغا زعما ندخل كيما هكا ونهضر، ولكني درت جهد باش غادي نهضر. شوف نقول لك غير واحد السؤال. ولكني ارتحيت دخلانيا ارتحيت الحمد لله. شوفي بالدعوة ديال خوتي المغاربة كاع اللي كيشوفني يدعى معايا يعطيني ربي يزيد القوة. شوفي نقول لك القوة كيعطيوها لنا القوة ديالي. اما كلشي الناس تعاطفوا معاك، كلشي الناس تعاطفوا معاك. ما عرفتش اش غادي ندير، ما عرفتش اش من طريق غادي هاد الطريق اللي غادا فيها راه مزيانه، الله يعفو عليه والله يرد به. عرفتي واحد الانسان، واحد المفتي شنو قال؟ قال لك شي انسان الا كان كيشرب ولا كيدير الموبقات ولا كيدير الحرام وبالليل كيقول يا ربي عفو عليا وهز عليا هاد البلية، قال لك اقسم بالله الله تعالى كيغفر ليه. ولكن شي واحد كيشرب وكيقول، كتقولي له الله يعفو عليك، كيقول لك لا لا الله انا بغيت ربي نموت وانا هزو في يديا كيعجبني ولا هذا، الله يعفو عليه. يقدر يكون حتى هو كيقول يا ربي بعد عليا هاد البلية، على هو زعما عجباه هاد الحالة، والله ما عجباه. وبعد مرات تيقول لك لا ولادي، بعد مرات تيقول لك ما بغيتهمش عديهم معاك. اللي يكون شارب تيقول لك هزي ولادك انا ما نشوفكش لا انت ولا ولادك. الشراب كيلعب، علاش حرموا الله؟ كيلعب ليه بالراس. الله يعفو عليه، كلشي كيدعي معاه. امين امين يا رب. ويقدر يكون هو. دعاو معايا خوتي يعطيني ربي القوة. كلشي كيقول لك ربي معاك. امين امين يا رب. كلشي كيدعي معاك. حاجة وحده، اعطيه فرصة، اعطيه فرصة والله يرد به، الله يرد به، الله يعفو عليه. شحال من واحد حنايا كان عندنا في قنيطره كيشرب ما كيصحاش، ودابا ما شاء الله الدراعيه بيضاء والجامع وقال الله وقال الرسول ولا هكا كيدير، ولا كبروا ولا كيبان صغر من صغرو. فاش كان صغير كان مكمش والشراب وهادي، ودابا ولا هكا كيدير. علاش؟ ربي قادر. حاجة وحده قولي لولادك الله يعفو عليه، راه كيبقى باكم كيف ما بغى يكون. لا تا داكشي تنقول لهم راه باكم. دابا الدري الكبير اللي ولا بحال معينف، واش فهمتي؟ بحال لا تردي دير لي هادشي باش نبغيك، لا دير لي هادشي، ملي ما يديرليش داكشي ويبقى تنقول له شوف، نقول لك انا كندير داكشي علاش قديت، حتى هو تيدير داكشي علاش قد. ولدك بحال بغى يشري العطف ديالك والحنان ديالك، الا بغيتي نبغيك عطيني. واه، ولكني انا لا حديتو في حدو، قلت ليه شوف نقول لك انا كندير داكشي. نهار بغيتي تشري قلتي لي الباطين ما نضتش وشريتها لك، ما شريتها لك حتى قديت باش نشريها لك. دابا نهار نقد ندير حاجة اخرى غنديرها. كي manipuler ك، manipulation، كي manipuler ك، يعني كي كان في المغرب شاد لي على واحد ال patinette، واش انا لا شريت ال patinette قلت له نزيد عاوتاني وحده 160,000 ريال، بزاف عليا. وحنا عندنا وحده، راه كاين اللي ما لقاش هذيك الوحدة اللي عندك، ما كاين اللي ما لقاهاش. ما شوفي، ما تحاوليش تفورسي على راسك وتعوضي النقص ديال الاب. بحال دابا كاينه اللي راجلها سكايري وكيبدا يغوت ويعرعر، شنو كدير؟ كتنوض تفشش ولادها وتعطيهم بحال ال chantage. لا لا لا. تحاولوش ولادنا يديروا لا لنا والله ما ال chantage. تندير هكاك، لا لا، كاع تنقول لهم شوف، خايب راه بانا، زين راه بانا. راه حنا ما تقناش منه. ملي كنشدو تنعقد ليه يديه، تنقول ليه راه بابا، انا ما نقدروش نسمحوا فيه. برافو عليك. ما نقدروش نسمحوا فيه كاع. انا كان كرا واحد دار لواحد، وهذاك الواحد ما خلصوش، وناض مشى دعاه، قال ليه لا راه تيجي لعند المراه، راه من هنا راه من لهيه. بقى فيا، اقسم بالله. خالتي، شنو هي ال patinette؟ Patinette هي ديك هي اللي كتصور. Trottinette. Trottinette هي patinette. Trottinette هي patinette. و trottinette ديال هنا كيقولوا العربية. Patinette ولا patinette، ما عرفتش كي راه هي عند ولدي. كيقولوا لها patinette هنايا. وهكاك بقى فيا، اقسم بالله، وهذا النهار نقسم عمري بقى فيا. بلاتي اختي، بلاتي، في سبيل الله.